نديرو simplification de racine carrée. يعني عندي باغ اكزومبل راسين دو 8 وبغيت ندير السامبليفيكاسيون ديال هاد الراسين دو 8. شنو اول حاجه كنعتمد عليها باش ندير هاد الراسين دو باش ندير السامبليفيكاسيون ديال راسين كاري؟ اول حاجه كنديرو هي انني كنحدد لي كاري سامبل. شنو هما هاد لي كاري سامبل؟ هما 4 9 16 25 36 49 64 81 et 100. وهادو كيفاش حصلنا عليهم؟ هادو حصلنا عليهم انطلاقا من 2 أو كاري، 3 أو كاري، 4 أو كاري، 5 أو كاري، 6 أو كاري، 7 أو كاري، 8 أو كاري، هنا 9 أو كاري، وأخيرا 10 أو كاري. يعني باش ندير سامبليفيكاسيون ديال واحد لو نومبر دائما تلتجئوا لي كاري سامبل. دابا الا مشينا راسين دو 8، اول حاجه كنديرو هي انني كنقلب على لو بلو بوتي ديفيزور في هاد لي كاري سامبل. وهنا عندنا لو بلو بوتي ديفيزور في هاد لي كاري في هاد لي كاري سامبل هو 4. يعني عندي 8 هي 4 فوا 2. وهنا ديجا شلنا في لا مولتيبليكاسيون شلنا في لا مولتيبليكاسيون ان راسين دو 4 فوا 2 est égal à racine de 4 fois racine de 2. وبالتالي كنحصلوا على راسين دو 4. شنو هو العدد اللي كنضربوه في نفسه؟ كنحصل على راسين دو 4 سي 2 برودوي دو راسين دو 2. وهنا بامكاننا اننا نحيدو الجذر، نحيدو لو برودوي، بالتالي كنحصلوا على 2 راسين دو 2. ندوز دابا لتاني اكزامبل اللي هو الراسين دو 18. بالنسبه لراسين دو 18 شنو هو لو بلو بوتي ديفيزور اللي كاين عندنا في هاد لي كاري سامبل؟ لو بلو بوتي ديفيزور اللي عندنا في هاد لي كاري سامبل عندنا 18 تتقبل القسمه على 9، وبالتالي لو بلو بوتي ديفيزور هو 9. وعندنا 9 فاش يمكننا نضربوها باش نحصلوا على 18؟ كنضربوها في 2، وبالتالي هنا كنطبقوا لابليكاسيون ديريكت نتاع الريغل ديال multiplication. يعني كنحصلوا على راسين دو 9 فوا راسين دو 2، وعندنا راسين دو 9 سي 3 برودوي دو راسين دو 2، وبالتالي كنحصلوا على 3 راسين دو 2. وغندوزو لثالث اكزامبل اللي هو راسين دو 72. بالنسبة ل 72 أول حاجة تنشوفو هاد 72 علاش تتقبل القسمة، أو شنو هو لو بلو بوتي ديفيزور في هاد لي كاري سامبل. بالنسبة ل 72 عندنا 7 بلس 2 هي 9، يعني تتقبل القسمة على 9، وبالتالي كنحصلو على 72 هي 9 فوا 8. وكنديرو لابليكاسيون ديريكت نتاع لا ملتيبليكاسيون تاع لا ريغل تاع لا ملتيبليكاسيون اللي كنحصلو على راسين دو 9 فوا راسين دو 8، يعني هي 3 فوا راسين دو 8. وديجا شلنا ان راسين دو 8 est égal à 2 راسين دو 2، وبالتالي كنحصلو على هنا كنقدروا نديرو لا ملتيبليكاسيون ديال هاد ديال 3 فوا 2، وبالتالي كنحصلو على 6 راسين دو 2.
غادي ندوزو لأوتر إكزامبل اللي هو الراسين دو 50. بالنسبة للراسين دو 50 شنو هو لو ديفيزور لو بلو بوتي في هاد لي كاري سامبل؟ عندنا لو بلو بوتي ديفيزور في لي كاري سامبل بالنسبة ل 50 هو 25. فاش نضربو في 25 باش نحصلو على 50 نضربوها في 2، وبالتالي كنديرو ابليكاسيون ديريكت نتاع لا ريغل ديال لا مولتيبليكاسيون كنحصلو على راسين دو 25 فوا racine de 2 عندنا racine de 25 c'est 5 racine de 2. ندوزو l'autre exemple اللي هو racine de 80. بالنسبة ل 80 شنو هو لو بلو بوتي ديفيزور؟ ديما كنقولو نفس لا ميثود اللي تنتبعوها في لي زيكزامبل كاملين. اول حاجة كنديرو هي اننا كنقلبو على لو بلو بوتي ديفيزور في هاد لي كاري سامبل. لو بلو بوتي ديفيزور في هاد لي كاري سامبل هو 4. يعني فاش كنضربو 4 باش كنحصلو على 80 كنضربوها في 20، وبالتالي كنديرو الابليكاسيون ديريكت ديال الابليكاسيون ديريكت نتاع لو برودوي وكنحصلو على راسين دو 4 فوا راسين دو 2. عندنا راسين دو 4 سي 2 فوا راسين دو 20. باردون قبيله راسين دو 2. بالنسبة لراسين دو 20 عاوتاني كنطبقو ليها نفس العلاقة، يعني اننا كنبسطوها كنقلبو على لو بوتي ديفيزور اللي كنحصلو فيه اللي تنحصلو بيه على 20، و لو بلو بوتي ديفيزور هو 4. 4 برودوي دو 5، يعني باش نحصلو على 20 كنديرو 4 في 5، وبالتالي تنديرو عاوتاني نفس القاعدة اللي قلنا قبيلة ابليكاسيون ديريكت نتاع لا ريغل تاع لا مولتيبليكاسيون. كنحصلو على هنايا تنخرجو تنسيباريو لي راسين، وبالتالي كنحصلو على 2 فوا عندنا راسين دو 4 هي 2 فوا racine de 5. عندنا 2 fois 2 est égal à 4 fois racine de 5، وبالتالي كنحصلو على النتيجة التالية اللي هي 4 racine de 5.